ليلهم نهار ونهارهم ليل، شواذ جنسيا، شباب أو كهول، بابات أو بابيشات يرتادون هذه الملاهي الليلية من كل الولايات. وراء هذه الأبواب الموصدة عالم ضربت فيه مساوئ الأخلاق أطنابها. هنا كل شيء يسوق، الكحول، القصر، وطبعا المخدرات. ودراهم المخدرات يطلعوا كي الحشيش ويطيروا كي الريش وياكلهم المرتاح، عفوا البراح. ورجا رجا رجا وهذه رجع راهي 5 مليون 300. هادو ناس مغنيه، قال لك يحيى 122. 5 مليون 300، 5 مليون 400، 5 مليون 500، 5 مليون 600، 5 مليون 700، 5 مليون. لا تتعجبوا، فلم يجد أصحاب البيوت الشريفة هاته سوى هذه الطريقة للتميز عن بيوت الدعارة المنتشرة بكثرة هنا ببلعباس، منها من تعمل علنا وفي وضح النهار دون أدنى حياء، ومنها من تتخذ واجهة لها الشرف فيما يخفي باطنها الدنس. وبواسطة هذه السيارة المموهة نأخذ لنا زاوية في هذا الحي لنترصد هذه المرأة وهي تقتنص زبائنها. من هذا المكان الذي احتمينا به ننقل لكم الصور الحقيقية لنسوة كنا تطالبن في الصور المتعاقبة قبل قليل بحقهن في السكن، وقد حولنا السكنات المهجورة إلى أوكار للدعارة. انظروا ماذا يحدث بالأحياء السفلى حقا والمحصنة أمنيا 24 ساعة على 24 ساعة بمجرد انسحاب الشرطة لساعتين فقط. والسؤال العالق، لماذا الإبقاء على هذه الأحياء التي تمثل عشا للدعارة؟ بليدة. وهذه شراقة. انت يا اختي؟ مستغانم. انت منين اختي؟ سام. انت وين تسكني؟ بومرداس. بومرداس. وزادو. خويا الجزائرية منين؟ جزائرية منين؟ تمغاز؟ لا أضرار. أضرار. وانت واش تخدمي؟ Ménage. واش تخدمي عند ابراهيم الشيخ؟ نخدم entraîneuse. Entraîneuse. واش t'entraîner؟ فيها un cachet تخلصي par Le cachet على واش؟ هاد نخدمو des entraîneuses. انا هنايا قاعدة في البار برك ونخدم كبار. يوفا ب 3 مليون، ب 3 مليون، ب 4 مليون صورها في الشهر، ما نكذبش عليك. بس انا عندي كل حد نزيد لخويا مليون 900 مليون يكون عندي. نحس ما ناكلش بال 3 jours بال 4 jours. كيفاش تخلصي؟ تخلصي بالسمانه ولا بالشهر؟ نخرج بالسمانه 300 مليون مع زدنا الشق هذيك هي ça dépend على حسب les clients. بصح اختي يا اخي normal، علاه حنا كنا نخدمو في Alger normal. كيف هذا كاع ماشي استطلاع la pilule، ممارسة الإغراء. في محيط لا يقل دنسا عن سابقه، فتيات تستعبدن بإرادتهن فيما تسمينها أو تقنعن أنفسهن بأنها مهن، من الشقراء إلى السمراء ومن مختلف الولايات. جئنا إلى تيزي وزو ليأوي هذا المكان المنزوي بتكزيرت مفاسدهن، القط عليها شهيدة. مازال ماشي متزوج، صح معليش مكتوب ربي. وش دير هنا؟ ها؟ ان شاء الله. اما انا خير وحده منا وسترها وديرها طريق المليحه معليش. او تدي اجر. كيفاش واش بها les deux yeux تاعك راهم. الضاربة امرأة والمضروبة امرأة في مباراة ساخنة للفوز بحبيب الجيب والمتعة. مادام تدي 5 6 ملايين 7 كاين العط هنايا. شحال شابة بالك واحد 7 ولا 8 تاع ويسكي. ما كاينش خايفة. شكون؟ ربي يخاف من ربي. سبحانه على كل حال mais انا كي ما على بالي بلي نخدم في ال milieu ما نخافش. صافي هذه خدمة حرام، هذه حرام لا نخدموا فيها، انا نخدموا بعرقنا. اما لا من بعد يعطوك ال registre de commerce تفتحي entreprise. ديتونا اليوم غدوه طلقونا ولا غير غدوه ولا ما على بالي الشهر تعاودوا تلقاوني في البلاصة نفسها فيها تاويل. داروا فيها التاويل. كاين ما درتو انتوما مازال لا. ويا لفرح.